Salam alaikum. La correction de la partie 1 de la mécanique, l'examen national 2015 rattrapage. On parle les données. Première partie. La pratique du sport du ski dans les stations de montagne attire de plus en plus l'attention du genre marocain parce qu'il intègre les qualités de plusieurs et l'aventure. Le but de cet exercice est d'étudier le mouvement du centre d'inertie d'un skieur et ses accessoires sur le circuit de ski. La figure ci-dessous représente un circuit de ski constitué de deux parties. Partie A', B', rectiligne et inclinée d'un angle alpha par rapport au plan horizontal. Partie B', C', rectiligne et horizontale. Données. G égale 9,8 mètres secondes carré sur seconde moins 2. Longueur de la partie A', B' égale, même, c'est la même pour AB. A', B' égale 80 mètres. La masse du skieur et ses accessoires, M égale 60 kg. L'angle d'inclinaison alpha égale 18. Première question. L'étude du mouvement du skieur et ses accessoires sur la partie inclinée sans frottement. إذن أول حاجة إخوان الفروتمون ما عندناش. ردوا البال هاد المسائل. الفروتمون ما كايناش عندنا sans frottement. مزيان. On étudie le mouvement du centre d'inertie G du système S formé d'un skieur et ses accessoires dont le repère A, I', G' lié à la Terre supposé galiléen. Un instant T choisi comme origine des dates le système S par son vitesse initiale. كذلك الإخوان أعطونا son vitesse initiale. D'une position où G coïncide avec A. Donc من هادشي كامل كنعرف بأن عندنا VA égale 0. Le mouvement de G se fait suivant la ligne de plus grand pan du plan incliné AB, tel que AB égale A'B'. Par application de la deuxième loi de Newton, trouvez A1. La valeur de l'accélération AG du mouvement du centre d'inertie. قبل ما ندير la deuxième loi de Newton ندير les forces اللي عندنا. شحال من الفورس عندنا؟ أول فورس عندنا هو البوا. البوا كنمثلو من السونتر دينيرسي كيكون فيغ لو با. كنمثل فيه في الشكل. تاني حاجة عندنا الرياكسيون دو بلون اللي هو ار كيكون بيربونديكولير مع البلون لأن الفروتمون ما كايناش عندنا. هادشي اللي عندنا. غنمشي هنا الكيستيون 1 دوزيام لوا د نيوتن غيكون عندنا هو بي بلس ار ايغال ام فوا ا جي. اش كيتبع دوزيام د لوا د نيوتن؟ كيتبع البروجيكسيون. غنكتب هنايا بروجيكسيون على لاكس او اكس نسميتها ا اكس ماشي مشكله. شنو هو البروجيكسيون تاع بي على او اكس؟ ردوا معايا الباقي اخوان، هادو خذوها من عندي انا. لا كان البلون انكليني وكانت اكس صاعده لتحت، نعاود لا كان البلون انكليني و اكس صاعده لتحت، البروجيكسيون تاع بي سور او اكس هو بي سينوس الفا. اذا غيكون عندنا بروجيكسيون هو هنايا بي سينوس الفا. مزيان. البروجيكسيون تاع ار على اكس راه بيربونديكولير، لا بروجيكسيون غيكون عندنا زيرو ايكال ام فوا ا جي لان كنقلب عليها. حنا كنعرفوا بان بي شنو هي بي؟ بي هي ام فوا جي. غنسامبليفي مع ام اللي كاينه في الجهه الاخرى. حنا بشويه يعني ملي زربنا غتكون عندنا ا جي ايكال هي بي. شنو هي بي؟ قلت بان بي هي ام جي سينوس الفا. نطلع شي شويه الفوق. غادي نديفيزي بار ام وغنسامبليفي بام. ام الله يعاونها. اش غيبقى عندنا لاكسيليراسيون؟ ندوز للصفحه الاخرى. لاكسيليراسيون دونك غتبقى عندنا ا جي لان كنقلب عليها هي جي سينوس الفا. قال لي كالكولي لاكسيليراسيون. نحسبوا شحال كتساوي عندنا الجي. الجي كتساوي عندنا الاخوان 9.8 فوا سينوس تاع 18. الناس اللي عندهم آلة حاسبة الله يرضي عليكم ردوا البال واش الآلة الحاسبة عندكم بالدوغري. خاصها تكون بالدوغري لأن لما كانش غير دوغري غيخرج حساب خطأ. غادي نلقى لاكسيليراسيون ايكال 3 متر سكوند موان 2. وهذا الإخوان والأخوات باش ما يبقاش فيكم الحالة هما
عندنا هو لاكسيليراسيون ا جي. مزيان ندوز للكيستيون الاخر. الكيستيون الاخر قال لك trouver كذلك l'intensité R de la force modulisant l'action du plan sur incliné sur S. شوفوا معايا مني درت لا بروجيكسيون على اكس واش ايغريك واش اكس عفوا واش ار بقات ما بقاتش بروجيكسيون تاع زيرو اذا غندير بروجيكسيون على ايغريك. شوفوا معايا ار كيفاش دايره مع ايغريك باراليل او ميم سونس. اذا البروجيكسيون تاع ار على ايغريك غيكون هو نفسها. اذا الكيستيون 1 2 خاصني نجبد ار شحال كتساوي. اش غادي ندير؟ غادي ندير دوزيام لوا د نيوتن. اش كيقول لي دوزيام؟ كيقول لي بي بلس ار ايغال ام فوا ا جي. دابا غادي ندير البروجيكسيون على او ايغريك او بيان ا ايغريك. البروجيكسيون تاع بي اللي كان على اكس فيها سينوس على ايغريك غيكون كوس، ولكن ردوا البال شوفوا ايغريك صاده الفوق و اكس صاده لتحت عفوا بي صاده لتحت. غتكون عندنا هي موان بي كوس الفا بلس ار كتساوي ام ا ايغريك. ولكن الموفمون سويفون كي لاكس سويفون لاكس اكس دونك ا ايغريك ايغال زيرو ما كايناش. اش غادي يبقى عندنا هنايا؟ غتبقى عندنا ار ايغال بي كوس الفا اللي هي ام جي كوس الفا. الكالكول ار غتساوي عندنا لا ماس تاع السيد 60 جي 9.8 فوا الكوس تاع 18. شحال غادي نلقى ار هنايا؟ اذا نحسبوا هاد العجب هنايا غادي نلقى ار تقريبا 560 هي 59 ولكن انا درت الماجور. غنمشي الكيسيون 1 3 la valeur de VB de la vitesse où G passe à la position de B. إخوان مني غادي يمر من B. ردوا معايا البال الله عليكم ما تجيوش الحويجات غادي نخدم بهم. الكيستيون 1 3 بغاو لا فيتاس. اش غادي نكتب الاولانيه؟ غنكتب ليكواسيون اش هي اوغير دو لا فيتاس. اش كتقول لي ليكواسيون اوغير دو لا فيتاس؟ كتقول لي بان في كتساوي ا في تي بلس في زيرو دابخي لي دوني بدا سون فيتاس. اذا في زيرو ما كايناش. اش غادي يبقى عندنا؟ غتبقى عندنا في كتساوي ا في تي. اش تبقى عندنا؟ غنمشي هنايا غندير واحد الحاجه. غنمشي غنقول لهم او بوين بي اش غيكون عندنا؟ غتكون في بي اللي انا كنقلب عليها فوا ا فوا تي بي. هذه هي العلاقه ديالنا. دابا الاشكال عندنا هو التي ما عندناش مين غادي نجبد التي. غنمشي واحد ليكواسيون اخرى هذه الاولانيه جيما الاخوان تفاهموا معها. راه كتحيد الشقيقه اللي دارها الشقيقه دابا واللي ما شربش قهوه راه جيم كتحيد هادشي. نجي هنايا شوف معايا الله عليك. غنمشي للثانيه غادي ندير ليكواسيون اوغير دو موفمون. اش كتقول لي ليكواسيون اوغير دو موفمون؟ نكتبها باللون الكحل او كنتو كتبوا الاسود معناتها شويه تلامد كيليميني غنضحكوه. غتكون عندنا اكس كتساوي 1 على 2 ا تي او كاري بلس في في تي بلس اكس زيرو. مزيان. كذلك في زيرو ما كايناش مشات فحالتها والموفمون بدات من لوريجين تاع الغوبير غادي مشات فحالتها لان اكس زيرو هي اكس ا كتساوي زيرو. مزيان. اش غادي ندير هنايا؟ نفس الشيء غادي ندير او بوين بي. غتكون عندنا اكس بي كتساوي 1 على 2 ا فوا تي بي او كاري. مازال الله عليكم. وحنا خاصنا نكونوا عارفينها. كتعرفوا من الكوليج بان لا ديستونس ا بي هي اكس بي موان اكس ا و اكس ا كتساوي زيرو. غتبقى عندنا لا ديستونس بي هي ا بي. اش غيولي عندنا هنايا؟ غتولي عندنا ا بي كتساوي 1 على 2 ا في تي بي او كاري. اذا انا بغيت تي بي دونك غتكون عندنا تي بي او كاري كتساوي 2 ا بي على ا امبليك تي بي كتساوي عندنا راسين 2
ا بي على ا. اش غادي ندير دابا؟ غنشد هادي كامله فين غادي نعوضها ها الطريق من غندوزها نعوضها هنايا غتولي عندنا دونك غتولي عندنا في بي كتساوي هي ا راسين دو ا بي على ا. بامكاني ندير شويه الماط وبامكاني نحسب. انا غاديك ا غندخلها في الغاسين وغنسامبليفي بقى لتحت غيبقى عندنا جوج ا في لا ديستونس ا بي. مزيان دابا الحسابات جوج فوا 3 فوا لا ديستونس ا بي. نرجع نشوف لا ديستونس ا بي هاي فين هي 80. شحال غادي نلقى في ا؟ غادي نلقى في ا هي تقريبا 21 91 ولا ننساش لينيتي. وعندنا هادي هي لا فيتاس في بي. ندوز للبارتيه الثانيه ونقرا لي دوني على خاطرنا. L'étude du mouvement du skieur et ses accessoires sur la partie horizontale avec frottement. إذا عندنا الفخوطمون هنايا. إذا ردوا البال يا إخوان الفخوطمون باش كتلفهم. Le mouvement de G se fait sur la partie BC tel que BC égale B' C'. مزيان. On étudie le mouvement du centre d'inertie G du système S formé du skieur et ses accessoires dans le repère BI lié à la Terre et ses posés galiléens. On prend xg égale 0. Un instant t égale 0 considéré comme nouvelle origine des dates. Le système subit au cours de son mouvement de deux frottements. deux frottements. Le frottement l'oulani شنو هي؟ frottement dû au contact entre la partie BC et le système S modélisé par هادي اخوان الفخوطمون اللي عارفين نتوما الفخوطمون مع البلون. الفخوطمون دي على l'action dolaire هنايا احتكاكات مع الهواء كما كنسموه بالعربيه موديليزي بار لا فورس. عطاونا واحد الفورس اخرى مزيان الله يرضي عليكم. او في ريبريزونت لا فيتاس دو سونتر دينيرسي جي. الكيستيون دو 1 par l'application de la deuxième loi de Newton montre que اول حاجه اخوان الرسم الشيم عندنا هذه بي وعندنا هذه سي وعندنا هنايا غندير لي فورس كاملين. اول فورس عندنا هي البوا وثاني فورس عندنا هذه هنايا تاع الفخوطمون مع هنايا هي اف 1 والفورس الاخرى هذه هي اف 2. ولكن راه باقا واحد الفورس اخرى اخوان واخا البروجيكسيون تاعها غيمشي للزيرو انا غادي نديرها باقي عندنا ار ان. عارفين هادو هما لي فورس اللي عندنا هنايا. اذا اش غندير هنايا سمحوا لي دوزيام لوا نيوتن اش كيقول لي؟ كيقول لي بي بلس ار ان بلس اف صغيره بلس اف 2 حتى هي صغيره كتساوي ام في ا. نعوض بي نخليها البروجيكسيون تاعها زيرو ار ان حتى هي نخليها ولكن اف غنعوضها اف 1 هي 6 فوا اي بلس او موان الاخر شنو هي 0.06 فوا في او كاري فوا اي كتساوي ام ا. دابا غادي ندير بروجيكسيون سور لو بي اكس او بيان او اكس. بي او ار ان بيربونديكولير 0 دابا اخوان ما كنديرش ديك البروجيكسيون تاع 6 غندير بروجيكسيون تاع اي. البروجيكسيون تاع اي على لاكس تاعها سيتي ان فيكتور يونيتير يعني البروجيكسيون تاع 1 غيمشي غتبقى هي موان 6 وغتبقى هنايا موان 0.06 في او كاري ايكال ام في ا. مزيان غادي نجمع كلشي في بلاصه وحده غتكون عندنا هي ام في ا بلس نسبق الاخرى بلس 0.06 في او كاري بلس 6 ايكال 0. غنقسم كلشي على ام الاخوان. شوف ما يظهر لكم نطلع شي شويه الفوق باش يبان مزيان. غنقسم كلشي على ام وغنعوض ا بالدي في على دي تي وهنا قسمت على ام 0.06 ديفيزي بار ام فوا في او كاري بلس 6
سور ام كتساوي زيرو. ام هي لا ماس تاع خينا كتساوي 60 غادي نعوضها، غتولي عندنا هنايا دي في على دي تي زائد 0.06 على 60 في او كاري زائد 6 على 60 كتساوي زيرو. اذا هنا سالات غيكون عندنا دي في على دي تي بلس 10 على بيسونس موان 3 في او كاري 0.1. هذه يا الاخوان هي ليكواسيون اللي قال لك بينها تمايا. غنمشي للكيستيون الاخراني دو كيكون ساهل دو نرجع نقرا لي دوني. قال لك en exploitant le tableau ci-contre et en utilisant la méthode d'Euler calculer AI1 و VI2 مزيان. بغاو AI1 وبغاو VI2 مزيان. كيفاش غادي نكالكوليهم؟ شوف معايا الله يرضيك، هذيك ليكواسيون اللي هما عطاونا هنايا هادي غنوضعها هي AI1 بلس 10 على بيسونس موان 3 VI1 او كاري بلس رافقين معناها جيم اجي لتحت. اش غيولي عندنا هنايا؟ بلاتي عليا غتولي عندنا هنا AI1 ايكال 10 على بيسونس موان 3 طبعا موان فوا VI بلس 1 او كاري موان 0.1. غادي نعوض موان 10 على بيسونس موان 3 فوا فينا هي في. الا كانت عندنا هادي هي AI1 هادي اللي حداها هي VI1. اذا 21 54 هاي فينا هي 21 54 او كاري موان 0.1. شحال غتكون عندنا AI بلس 1؟ AI بلس 1 ابخي لو كالكول انا ديجا حاسبها غنلقاها موان 0.56 متر سكوند موان 2. احنا جبدنا AI1 وباش تاكدوا منها الاخوان فما تحسبها كتلقى محصور ما بين هاد الفوقانيه وما بين اللي تحتها كتلقى محصوره بيناتهم. غنمشي في VI2 كاين دو ميثود، يا اما نخدم بالليكواسيون اللي عندنا يا اما نخدم بالليكواسيون عندنا. كاين عندنا دو ميثود، انا غندير ميثود ثانيه غنبدل ليكواسيون تاع المهم اسمحوا لي نحيد هذه من زحمتني. غندير الميثود في اي بلس 2 ايكال AI كتنقص واحد لا في اي بلس 1 كتنقص منها واحد زائد AI بلس 1 فوا دلتا تي. دلتا تي شنو هي الاخوان؟ دلتا تي كتسمى لو با دو كالكول، هي كتشد الاولى نقصها والثانيه نقصها من الاولى 0.08 ناقص 0.08 ناقص 0.4 هي 0.4. اش غتكون عندنا هنايا VI1 شنو قبيله هي 21 54 AI1 حسبناها 0.7 ودلتا هي 0.4. الحسابات شحال غادي يعطينا الحسابات هنايا هي 21 32 متر سكوند موان 2. هذه ميثود. كاينه ميثود اخرى نديرها حتى هي اخوان جيم الله يرضي لكم جيم جيمو ولو روج كي بوج تبوجو معها. ميثود ثانيه هذه ميثود ثانيه باش نحسب فيديو. اش غادي نخدم بها هاد ليكواسيون هادي اللي عندنا هنايا غيكون عندك AI2 égal أو plus 10 à la puissance moins 3 VI2 au carré plus 0.1 كتساوي 0. اش غتكون عندنا؟ غتكون عندك هنايا مولاي 10 à la puissance moins 3 VI2 au carré كتساوي moins 0.1 moins AI2. دونك غتكون عندنا هنايا VI2 كتساوي الراسين باش نحيد او كاري غيكون عندك هنا موان AI2 موان 0.1 على 10 على بيسونس موان 3.
كنظن كلشي عندك غتلقى ميم ريزولطا اللي عندنا اللي لقيت قبل. هادشي اخوان كل ما يخص البارتي دو لا ميكانيك، ونتلاقاو ان شاء الله في الشيء الاخر.